السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى نلقاكم هذا الفيديو بخير وعلى خير، تكونوا بخير وصحة وعلى خير. نشوفك هذا الفيديو ديال اليوم ان شاء الله غدا الفيديو غيكون زوين بزاف، غادي نشارك معكم بزاف الافكار. صراحة هاد la vidéo هذيك كنت باغا نصورها لكم من l'atelier، ولكن حسيت بالعيا شوية، ما قدرتش زعما نبقى واقفة بزاف باش اني نصور لكم. هذاك الشيء علاش قلت نصور لكم الفيديو. السلام، ما كاينش لاش نتعطلوا، يعني الاخوات طلبوا لي المعلومات على مشروع البيجاما، وانا جيت باش نشاركو معكم. المهم نعطيكم افكار ونعطيكم بزاف الافكار باش انكم تخدموا على هذا المشروع هذا. صراحة مشروع زوين وكيتمشى دابا في الصيف. Normalement دابا هادي الوقيته ديالو، حقاش راكم عارفين، يعني غتبدا العطلة صافي، يعني كلشي كيبغي يسافر، كلشي كيبغي يتحرك، يعني كيبدا يسخن الحال. البيجاما راها كتكون مطلوبه بزاف، يعني راه الكليانات تبارك الله ما كيطلبوش غير بيجاما ولا جوج، كاين اللي كطلب ثلاثه، كاين اللي كطلب اربعه، كاين اللي كتبغي دير كادويات معاها. يعني البيجاما مشروع ناجح مليون في المية. علاش مشروع ناجح؟ حقاش رخيص، يعني الحاجة الرخيصه، الناس الحاجة الرخيصة كيمشيو ليها صراحه، يعني ماشي بحال الحاجة الغاليه. الحاجة الغالية تقدر تاخذ من عندك بياسه وطويل باش تاخذ من عندك بياسه اخرى، اما البيجاما الناس كيزعموا، والبيجاما كتلبس كل نهار، يعني ماشي بحال شي حاجة اللي كتكون غاليه، مثلا الجلابه او لا هذا، يعني كتكون غالية شويه. اما البيجاما راه اللي بغى يخدم و dépanner راسو راه ممكن انه يخدم في البيجاما ويدير بيجامات اللي خفافين simples، يعني ماشي ضروري ديري واحد البيجاما اللي مشارجيه بال dentelle وال dentelle فيها عريض، راه تخدمي بال simple. وان شاء الله غادي نخدم معكم مجموعة ديال البيجامات. دابا اصلا غادي نتقدى ان شاء الله البيجاما هاد السيمانه، غنتقدى التواب وغادا نقول لكم كلشي المعلومات على التواب، شحال خديتهم، منين خديتهم وكلشي. المهم انا ملي كنتقدى التوب من حي الفرح بالمتر، وكنتقدى الكوبوات كنتقداوهم من كراج علال. بالنسبة لكراج علال راه كاين le choix، يعني كتدخلي البلاصة اللي فيها قصريه الحفارين، تما راه تبارك الله راه كاينين الدراري تما دايرين دوك الفراشه دوك البسطات هادوك تبارك الله راه عندهم le choix، كاين بزاف الاشكال وانواع التواب، كاين الثوب الرخيص، كاين الثوب الغالي، يعني لعلك ترضى، يعني كاين le choix تما. وبالنسبة للثواب راه كيبداو ب 30 درهم، راه ممكن انك ب 30 درهم تبداي، ب 30 درهم تبداي. كاين التويبات ديال 30 درهم البنات، وانا خدمت بتويبات ديال 30 درهم، راه البياسات ديالهم كيطلعوا زوينين ومبردين وديال الصيف الصراحه، يعني غير زعمو. والثوب المهم فيه هو انه ما يكونش كيشرب، يعني كيتجمع وما يكونش، يعني عارفوا الثوب اللي كتاخذوا ولا شربوه، يعني ضروري اصلا خصكم تشربوا الثوب الخيط كما بغا يكون، شربوه قبل ما تخدموه. انا الثوب ديال الخيط كاملين كنشربهم كما بغا يكونوا، سوا غالي سوا رخيص، سوا المترو سوا ال copeau كنشربو، سوا ملحفه سوا ماشي ملحفه، سوا ثوب surki سوا هذا، كلشي كنشربو باش ما نطيحش في داك le cas ديال ان السيدة تلبسها وتجي او تقفز ليها ملي تصبنها اولا طرا لها شي مشكل. يعني كنحيد المسؤولية عليا، كيبقى المسؤولية على اللي صايب الثوب، فهمت؟ على اللي صايب الثوب. وبطبيعة الحال راه ضروري تحطي واحد الاثمنه اللي raisonnable، اللي ماشي نتيا شريتو ب 600 وتقولي ليها بيجامه ب 3000 ريال مثلا، حيتاش كتلقاي هادشي راه ماشي هادشي راه كاين وكنشوفوه. بيجامه ديال 600 ما تفوتيش فيها 100 درهم، 100 درهم راه كي رابحه والحمد لله، راها مزيانه. 100 درهم راها مزيانه وكتخدمي لها واحد الخدمة اللي نقيه، واحد الدونتيل اللي رقيق، ولا المهم اللي درتيه غليظ ما ديريش في البياسه كامله، يعني ما ديريش الصدر chargé وتزيدي ديري الكمام chargé. يعني حاولي مثلا درتي الكميمات عراضين ديري غير شي حاجة صغيرة في ال col، يعني لعبي على ما تكونش داكشي chargé، حقاش داكشي chargé راه كيقنط بنادم في الصيف كيقنطو. يعني شوفي بحال غتلبسيها نتيا ولا ما عرفت انايا ذوقي هكا، الله اعلم. المهم انا البيجامات كنخدمهم هكا. درت بطبيعة الحال الا طلبت لك شي وحده ديري لي داكشي chargé وديري لي سفيفه عريضة وديري، راه كتبعي الذوق ديال ال client. انا كنهضرك على البيع، ديري الحاجة خفيفة، ما ديريش داك الثقل، ديري الدونتيل خفيف. والنصيحة اللي نعطيكم على الدونتيل، ما تشريوش الميترو، حقاش الا شريتي الميترو غيطلع لك البياسه غاليه. شري المترو الا اضطريتي، يعني لقيتي شي لون ما عندكش من السلعة اللي عندك، حاولي تمشي، راه كاين في حي الفرح. اللي ما قادرش تهبط لدرب عمر تمشي لحي الفرح. حي الفرح مالي الخيط ومالي لاستيك وداكشي. كاين اللي كتلقاي عندهم سفيفه، ماشي كلهم، ولكن كاينين شي وحدين تما راه كاينين عندهم السفيفه. انا déjà واخده من عندهم الخيط، واخده من عندهم السفيفه. راه كاين تما عندهم الصدوره، عندهم كلشي. راه ممكن تما تلقاي، يعني بلا ما تحتاجي انك تهبطي لدرب عمر، تما راه كاين. راه عطا الله، غير قلبوا قلبوا، حاولوا انكم تمشيو واكلين مزيان او دوروا مزيان في حي الفرح. حي الفرح راه فيه ما يدار، راه كاينين محلات اللي زوينين وما باينينش. يعني حاولوا انكم تمشيو مع شي واحد، يعني ضروري ما تمشيش بوحدك. انا ما كنمشيش بوحدي صراحه، انا واخا كازا ما كنمشيش ليها بوحدي، ماشي على خايفة اولا هذا، يعني كتكون الطريق كيكون ثقيل، كيكون ضروري اللي يعاونك، فهمتي؟ مع ماماك، مع اختك، مع راجلك، مع خوك. المهم سيري تقدي تقديتك ودوري مزيان. عرفي حيتاش هاد ال domaine هذا ما خصكيش تمشي وطيحي، يعني خصك تمشي المرة الاولى تقول، بالمرة الثانية تقول، بالمرة الثالثة تقول، قول لي بركه. لا لا، بصح هادشي ضروري، والله هادشي بقى ضروري، حقاش ماشي من اول مرة غادا تشري الثوب رخيص ومن اول مرة غادا ديري ال client. راه حتى السيد اللي كتقداي من عنده راه ما يحفظكش من المرة الاولى ولا الثانية ولا الثالثه، راه حتى كتبقاي تمشي عنده دائما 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 عاد باش كيحفظك، وعاد باش كيبقى يدير معاك اثمنه مناسبه، وعاد باش كيبقى كيعرف تذوقك كيعرفو، فهمتي؟ يعني بقى بعض الخطرات هو اللي يعطيك الراي ديالو، مثلا هاد الثوب راه جا جديد، راه عليه الاقبال، هاد الثوب راه جا راه مزيان، راه خداو منه الخياطات، يعني حتى هو كيولي يعطيك نصائح، فهمتي؟ هاد النصيحة هادي مهمه. علاش؟ حقاش نتيا ملي كتبقاي تنقزي من عند مثلا هاد، مشيتي عند هاد مول الثوب هذا، شريتي من عنده، عجبتك السلعة ديالو، قلتي نمشي يعني ونفس السلعة مثلا غادي تمشي تاخذها من عند واحد اخر. ها انت صدقتي ما انت هي cliente ديال هذا، ما صدقتي هي cliente ديال هذا، بقيتي تنقزي. ها هو هذا كيغلي عليك المرة الاولى، وتا الاخر غيغلي عليك حيت غتمشي عنده اول مره. يعني حاولي انك تحافظي على واحد، تحافظي على البيع وشري واحد، يعني داك ال fournisseur اللي غتقدي من عنده واحد، باش انه يولفك، انت تولفي المحل، يعني يبقى يدير معاك واحد الاثمنه اللي زوينه، حيت هو هادو ديال حي الفرح مشيتي بغيتي جوج ثلاثة تواب او اربعة كينقص لك الثمن شويه، اما مشيتي على توب واحد راه كيحسب لك ثمن عادي، فهمتي؟ اما الا كان حافظك راه واخا تمشي عنده على نص متر، تمشي عنده على نص متر ويدير معاك الثمن ديالك، فهمتي؟ هادشي راه بالتجربة البنات، والله العظيم راه بالتجريب، انا راه مجربه هادشي، راه ماشي كنقول لكم هادشي من فراغ. ديري ال client، ما تبقايش تنقزي من عند هذا لهذا لهذا لهذا. دوك ديال الكراج علال دوك اصلا كيديروا واحد الثمن fixe، يعني ما عندوش ينقص لك، واخا ديتها 10 ما عندو ماشي ينقص لك، الا بغى، الا رشقات ليه. اما الناس اللي كيبيعوا بالمترو، اللي عندهم محلات وعندهم الرولوات كيبيعوا بالمترو، هذوك لا، الا ولفتي المحل ديالهم وولفوك صافي وبقاو عاقلين عليك، راه كيتصايبوا معاك في الاثمنه، يعني ما كيطلبوش لك اثمنه اللي غاليين. وحتى موالين السلعه، الا خديتي السلعة مثلا مشيتي عند مول الدونتيل وخديتي شحال من دونتيل راه كيتصايب معاك في الثمن، فهمتوا؟ يعني ما تبقاوش تنقزوا من عند هذا لهذا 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 باش هكا تكبروا، يعني ما تبقاوش غير في بلاصتكم، ما تبقايش بحالك نتيا بحال ال cliente ديالك. راه ال cliente اللي مشات جابت لك الثوب والسفيفه راه غتجيبهم بنفس الثمن اللي غادي تمشي تجيبي انت الا بقيتي تنقزي من عند هذا لهذا لهذا لهذا. يعني حاولي انك تمشي عند واحد وتخدمي مع واحد او لا جوج، راه حيت تقدري واحد ما تلقايش عنده جميع الانواع ديال الثوب اللي بغيتي. مثلا تقدري تلقاي عنده البيجامه ما تلقايش عنده العبايه، تقدري تلقاي عنده المليفه ما تلقايش عنده ريحانة مثلا. حاولي انك ديري واحد ولا جوج وتبقاي تقداي من عندهم وقولي لهم انا خياطه. وحاولي مثلا باغا تمشي تقدي غير ثوب خدي جوج ولا ثلاثه، راه انت خياطة يعني غتحتاجي، ما تمشيش تاخدي غير واحد وترجعي، فهمتي؟ surtout في الاول، يعني حاولي انك ديري ديك الثقة بينك وبين ال fournisseur ديالك، فهمتي؟ شفت نقول لكم اخر، قلت لكم حتى اللي ما عندهاش تمشي للكراج علال، البلاصة ديال موالين التواب، تاخذ التواب ديال 600 ريال. راه كاينين التواب ديال 600 ريال كطيحوا بيجامات واعرين. اللي باغا دير البيع ودير التواب، الا كانت عارفه انها غتبيع بزاف دير غير 1800، غير 80 درهم، دير غير 90 درهم، فهمتوا؟ وتبيع، يعني مثلا غادي تشري الثوب ب 600، غتحسب مثلا الخياطة ب 50 درهم، ها هي بيعه. الا كان عندك البيع ماشي ما كيجيوش عندك الناس بزاف وما باغاش ثاني تضيعي، يعني غتخدمي واحد الكمية قليله، ديري ديك 100 درهم، فهمتي؟ ديري ديك 100 درهم باش يلاه تيسري وكتربحي حتى ديك تمارتك ديال الثوب، حقاش واخا تقديه ب 600 ريال ما يمكنش غادا ديري 600 ريال وديري الخياطة 50 درهم، فهمتي؟ خاصك تربحي شوية في الثوب، surtout الا كان البيع قليل، surtout الا كان البيع قليل، يعني ما كاينش بزاف. اما الا كان كثير وجاي مثلا عندك شي وحده بغات 3 البيجامات، اولا انا كنديرها الا كانت مثلا السيدة باغا 3 البيجامات راه غنقص ليها بطبيعة الحال 10 دراهم في البياسه، 300 في البياسه الا كانت باغا بزاف. اما الا كانت باغا غير وحده راه ما نضيعش راسي وما نزيدش عليها، فهمتوا؟ يعني لعبوا بحال ما هكا. كما قلت لكم بيجاما دابا ان شاء الله هذا هو وقتها، غادي نشارك معكم الطريقة ديال الفصاله اللي غادي تخدموها للبيع، اللي كنخدم بها انا، طريقه الفصاله، العبارات اللي كنخدم بهم للبيع، وكيفاش الحيل اللي كندير البيجاما باش ان كلشي تجي. اصلا البيجاما ماشي بحال الجلابه اولا هذا، البيجاما اي واحد كيلبسها، رقيق غليظ، يعني ما كنبقاوش نشرطوا حق البيجاما خصني تجيني évasée، خاصها تجي، يعني اللي باغي يتبرد فيها راها كما جاتو، يعني ماشي ثاني كما جاتو، ما تفهمونيش غلط، ماشي كما جاتو، المهم يعني كتبغيها مفخفخه شوية، ما تكونش مزيره، ما تكونش ديك المسانتريه، يعني داك ال évasé في البيجاما، يعني بنادم كيبغي يتهوى فيها، كيبغي يتبرد فيها، كيبغي، فهمتي؟ يعني البيجاما كنبغوها تكون مفخفخه، يعني خاصك ديري واحد القياس اللي غادي يجي للكليانات كامل هو هذاك، يعني تلبسها الرقيقة تجيها وتلبسها العامره تجيها، فهمتوا؟ كتلعبوا بهذا القياس. الا كانت غادا تجي شي وحده اللي ضعيفة مثلا وعجبتها شي بيجاما، غير كتسانتريها ليها شوية وصافي، وكتخلي الطول ديالك ديال البيجاما كامل باش ديك الساعات الا جات طويلة كتجيها، الا جات القصيرة كتنقصيها ليها. هذه الطريقة ديال الخياطة. المهم بالنسبة للموديلات غادا نشارك معكم موديلات ديال الخياطة، نشارك معكم مجموعة ديال الموديلات، مجموعة ديال الشكيلات كيفاش تنوعوا في البياسات ديالكم. وبطبيعة الحال غادا نشارك معكم الاثمنه. بالنسبة للاثمنه عطيتكم دابا فكرة، يعني كتشري مثلا شريتي الثوب ب 600 ريال، انا كنهضر على اللي باغا تبدا وما عندهاش الامكانيات باش انها تمشي تشري الثوب بالمترو اولا تشري شي ثوب غالي، حقاش الثوب بالمترو يقدر يطلع لك ب 1600 1500، يعني الثوب ماشي بحال بحال، كاين اللي غيطلع لك ب 1200، فهمتوا؟ دابا في عوض ما غتشري ثوب واحد ب 1200 غتشري جوج ب 1200، غتشري واحد ب 600 وواحد ب 600، ويكونوا اللوينات مختلفين، وديري واحد الخديمه زوينة وتلبسيها المانكا ولا العلاقة، واللي جات عندك شي كليانه تعجبها ديك البياسه وتجيب صاحبتها بحال ما هكا غتروجي القضية. وما تخافيش، شنو هي 600 ريال؟ ندير واحد 500 درهم في جيبي نتسلفها طبعا من عند راجلي، نجقرها ندير بها نجيب من اي بلاصة، فهمتي؟ المهم تكون حلال، نجيبها نمشي نتقدى بها تويبات، نوع بها تويبات ديال 600 ديال 50 درهم، شي حاجة للمترو، شي حاجة لولا بحال ما كنت لولا كتجي فيه الخياطة. المهم غادي نشارك معكم البياسه الماجيه، غنشارك معكم لولا خطيرة بالشبكه، هي اللي غادي نشارك معكم ان شاء الله الفيديو الماجي. نتسناو la vidéo ما نحرقش المراحل ياك. المهم تقداو سليعه اللي نقية، لوينات زاهيين، شي حاجة مشروش ديك خيروطه جايلوطه، حيت parfois كتلقاو شي لوينات لا علاقة. نشرو شي لوينات زوينين، ندوزو ناخذ الدونتيل اللي عرفنا راسنا اننا غادي نخدموا بواحد اللون بزاف، نشريو الباكيه. لا عارفه مثلا جبتي دوك اللوينات اللي جايبه، نقدر مثلا واحد الدونتيل غنخدم به 3 البيجامات او 4 البيجامات، في عوض ما تشري المترو سيري شري الباكيه، راه كتطلع رخيصة وكتزعمك على انك كتشجعي، كتحسي براسك انك كديري شي حاجة، ماشي بحال مشيتي بقيتي تجاقري على المترو، 3 متر لهادي 2 متر لهادي. اللهم شري الباكيه وخدمي بها شحال من بياسه باش هكا انك تحاولي انك تشجعي في الخياطة، تشجعي انك تعطي اكثر وتبدعي في الموديل، حيت ملي كتكون عندك السفيفه غير شوية وشاريها نتيا بالمترو كدي تحسبي ليها حق شحال غيقدني في ال col، حق شحال غيقدني في الكم، كتولي محصورة في واحد ال métrage. اما لا كانت عندك الباكيه كتبدعي في البياسه، فهمتي؟ كتبدعي، تقدري بالك شي موديل واخا فيه السفيفه زايده، ايوا اجي ندير هذا الموديل زوين غنبين فيه خدمتي، غنبين فيه داك الابداعات ديالي، فهمتوا؟ كنبدا كنعطي البياسه حقها. اما ملي كتشري الميترو كتبداي تسقرمي على البياسه باش ان يلا يكفاك داك ال métrage اللي جايبه، فهمتوا؟ يعني حاولي انك تشري سليعه بالزايد. كاين في حي الفرح واحد المحل راه زوين، ما عرفتش كلشي كيعرفو، الا مشيت هاد المرة غادي نشاركو معاكم، كيبيع داكشي. الرخا لله، شي حاجة زوينة، كيبيع داكشي زوين، الصداف، السناسل، الدونتيل بجميع الاشكال ديالو، السفيفه اللي ما عندوش، السفيفه اللي ما عندوش، عنده جميع الاشكال واثمنه جد مناسبة. هاد المرة الا مشيت الا تفكرت والله غنشاركو معكم وغادي نوريكم ال trajet ليه نيشان ان شاء الله. المهم واللي عرفاتو تخليه ليا في التعاليق، اللي عرفات هذا المحل اللي كنهضر عليه. المهم واحد المحل هو غير صغير وفيه كلشي، فيه العجب، فيه الورده، فيه دوك الورادي، فيه العجب، فيه بزاف داكشي زوين. المهم حتى مشيت هاد المرة وغنشاركو معاكم هذاك. الا بغيتو تشريو بالمترو راه بعض الخطرات كتاخدي غير درهم المترو، غير درهم ونص المترو، غير 2 دراهم المترو، يعني مكاينش ديك 4 دراهم. سمحوا لي يسالي الاذان ونكمل معاكم. عدنا والعود احمد. قلت لكم الا مشيت هاد المرة راه غادا نشارك معكم داك المحل. صراحة راه محل زوين وكيتعامل مولاه كيتعامل. انا ديما كنمشي ليه فيما كنمشي لحي الفرح، كنمشي ناخذ صديفات، كناخذ عنده كلشي صراحة داكشي زوين. ما تسخاوش تخرجوا بداك المحل واخا صغيور، ما تسخاوش تخرجوا منه. فيما كنمشي كيقول لي راجل ديما كتعطلي ليا هنايا، ديما كتعطلي. المهم شنو كنت باغا نقول لكم. المهم المرة الجاية ملي غادا نتقدى الثواب، غنتقداو ان شاء الله هاد السيمانة، غنتقدى الثواب ديال السمية باش نوريكم الثواب ال qualité ديال السمية كي دايرة. وغادا نتقدى ديال 50 درهم، وغنتقدى المترو باش نوريكم الفرق ما بين هذا وهذا وهذا، وبشحال كتطلع البيجامه ديال هاد الثوب هذا ديال السمية، وبشحال كتطلع البيجامه ديال 50 درهم، وبشحال كتطلع البيجامه ديال المترو. حقاش الثوب ديال المترو راه parfois كتاخدي ب 600 ريال، 560، يعني كتطلع البيجامه ديالو شوية زايدة. وكاينين ديال المترو كيتباعوا ب 360، 400، كاينين في حي الفرح كاين هاد الاثمنه. كاين الثوب ديال 360 المترو، الثوب ديال 400 المترو. شوفوا عفوا، الا مشيتو غير دورو سولو. الا كنتي اول مرة غتمشي ما عندكش شي client تما، ما عندكش شي واحد اللي كتقدي معاه، سيري ودوري وسولي وقارني وخودي نتيا، خودي الثوب اللي غادي يناسبك واللي غيناسب ال budget ديالك. المهم انا كنصيحه سيري لكراج علال، تقدي تويبات ديال السمية، تقدي تويبات ديال 50 درهم، وسيري لحي الفرح تقدي المترو، حقاش حي الفرح كيكون فيه المترو ناقص صافي. وانتما راه السيد انا déjà مبارطاجيه معاكم، السيد اللي كنتقدم من عنده اتواب رشيد، راه هو كيدير اثمنه اللي زوينين وعنده le choix حتى هو في التويبات تبارك الله. راه عنده جوج محلات تما، راه عنده le choix في التويبات ديال الخيط، لولا عنده هذا الخيط imprimé، عنده تما ما يدار زعما. اللي باغا تقدم من عنده راه اثمنه مناسبة حتى هو كيدير. وكاينين الناس بحال الفرح بزاف بطبيعة الحال. ان شاء الله كما قلت لكم غادا نخيط معكم التويبات ديال السمية وغتشوفوا البيجامات ديالهم كيفاش غيطلعوا غزالين. وانا ماشي اول مرة غادا نخدم بهم، راه déjà كنخدم بهم. والبيجامات ديالهم ما تفوتيش فيهم 100 درهم، باش هكا باش تجيبي ال client. ولا قدرتي تنقصي نقصي، الا قدرتي ديري ديك 90 درهم 80 درهم كبداية ديريها باش تجيبي ال client. حيت هاد السياسة ديال انك كتنقصي الثمن ومن بعد عاد باش كتبقاي ملي كتبداي تباني عاد باش كتزيدي شوية، تزيدي بشوية بشوية، هاد السياسة راه كلشي كيديرها، ماشي غير انت الوحيد، راه كلشي كيديرها. يعني راه الا بغيتي ديري ال client ديالك راه هادشي، يعني بحال كديري ال publicité لراسك. يعني في عوض ما غتجيبي واحد السيد وغتعطيه واحد السيدة وغتعطيها الحوايج وتلبسهم وتخلصيها وتعطيها من فوق الحوايج، يعني اللهم ديري هاد الطريقة هذه وكتكون كيكون وجهك نقي مع ال client. اللهم ترخصي على ال client ولا تجيبي واحد اصلا راه غيتخلص في ديك الخدمة. اللهم انت من الاول تصايبي مع ال client ديالك باش يولفك، فهمتوا؟ المهم سمحوا لي حقاش انا كنت باغا نصور معكم هاد la vidéo هادي من l'atelier ونشرح لكم مزيان، ولكن انا كنواعدكم غادا نفصل معكم البياسات ديال البيجامات، وغادا نشارك معكم موديلات، وغنشارك معكم الاثمنه، كلشي غنشاركو معكم ان شاء الله هاد السيمانة هادي. غير غادا نتقدى التويبات، انا عندي شي تويبات ولكن ماشي جدادين، يعني باقي عندي التواب، حيت انا ديما فيما كنخرج كنتقدى التواب، يعني ماشي حتى كيتوصل الوقيته باش ديما يكون عندي الثوب. حتى الا جات شي وحده على غفلة بغات شي بيجامه تلقى عندي الثوب، فهمتوا؟ يعني دائما عندي الثوب ودائما عندي بيجامات مخيطين ومحطوطين، باش الا جات عندي شي وحده في اي وقيته، جات عندها شي خالتها شي عمتها شي جداها شي بغات تشري بيجامه تلقاها واجدة، ماشي حتى نبداو نخيطوا. حيت بحال ما هكا خاصك تنتهزي الفرص، ما تسناش. ما تسنيش حتى تجي عندك وتقول لك صيبي ليا، انت تكون عندك واجدة غير بيه فيه، فهمتي؟ جي لصقي لها البيجامه. كنضحك معاكم. المهم ضروري بحال ما هكا، ضروري انك تكوني موجده السلعة باش اللي جا على غفلة وحتى هو كان محتاج حتى كتصوفيه، حتى هو راه كيفرح، يعني مادام جا عندك الا هو باغي ديك البياسه، فهمتوا؟ المهم هادشي اللي كاين، والله يوفق الجميع والله ييسر الجميع والله يسهل عليكم وعلينا يا ربي. وان شاء الله نتلاقاو في فيديوهات ماجيين اللي غادي نشرح فيهم بزاف د الحوايج وكيفاش انك، المهم راه مرة مرة ولا شي astuce بحال ما هكا باش تجيبي ال client ديالك، وباش انك دائما تكوني قافزه، دائما تكوني قافزه في الخدمة ديالك، يعني دائما تكوني سابقه ال client، دائما خصك تكوني سابقه ال client. ال client خصك تجيب لك شي تقول لك واش كتعرفي الثوب، خصك تكوني déjà عارفاه، فهمتي؟ مرة مرة خرجي شوفي الثواب، مرة مرة شوفي الجديد ديال الثواب، مرة مرة شوفي الجديد ديال الناس اللي كيخيطوا. ما تبقيش، حيت شوفي، حيت بعض الخطرات الابداع كيوقف، الابداع كيوقف ديال بنادم، يعني خصو يشوف الجديد، خصو يشوف الجديد. شوفي الجديد من عند هادي، شوفي الجديد من عند هادي، شوفي هادي اش كتقول، شوفي هادي اش كتقول، وجمعي المعلومات وكوني المعلومات ديالك الخاصة. حيت راه ما يمكنش ما غتمشيش تتابع وجهه النظر، ما يمكنش تفرجي ليا غير بوحدي انايا، راه انا راه ما غاديش نفيدك 100%، ولكن غتجمعي المعلومات ديالي انا، وغتجمعي المعلومات ديال وحده اخرى، وغادي تستافدي من هذه كيفاش كتصايب القب، وهذه كيفاش كتصايب الكم، وهذه كيفاش هذه، باش تتعلمي، باش تجمعي، باش يكون عندك واحد الرصيد معرفي كما كيقولوا. راه اي واحد، حتى الناس في المدرسة راه ما كيقراوش عند استاذ واحد، والمعلومه ما كناخذوش غير من كتاب واحد، راه عندنا بزاف الكتوبه، فهمتوا؟ يعني ما يمكنش غتاخدي المعلومة من واحد المرصد واحد، راه خصنا بزاف، خصنا واحد بزاف ديال les sources، بزاف ديال الناس، نتعلموا من هذا معلومة، ونتعلموا من هذا طريقه، ونتعلموا من هذا قوالب، ونتعلموا ماشي قوالب زعما القوالب الخايبين، المهم قوالب بين قوسين شي قوالب مزيانين. حيت شنو هو البيع والشراء؟ حيل، يعني كيفاش انك تشكري الخدمة ديالك، كيفاش انك تبيني الخدمة ديالك، كيفاش راه هادشي اللي كاين، يعني كيفاش تجيبي ال client. علاش كتقولي مثلا كاين شي client، كاين شي واحد كيمشي يقول لك هذيك فلانه ما عجبتنيش، ما دخلتش هي لخاطري، هي ماشي ما دخلتش لخاطرك حيت خايبة، وغير هي مسكينه حدوديه وما كتعرفش تهضر وما عرفتش كيفاش توصل لك الفكرة ديالها، وبانت لك نتيا في شكل. راه ماشي، راه شنو، ما تحكموش على الناس بالمظهر ديالهم، ما تحكموش على الناس من الشوفه الاولى، فهمتوا؟ يعني حاولوا انكم تفهموا الناس، حاولوا انكم تعطوهم، تحسنوا بهم الظن، ولكن في الخدمة اولا في البيع والشراء خاص بنادم يكون شوية كيعرف يقنع، خاصك تعرفي كيفاش تقنعي الكليانه ديالك. جات عندك رحبي بها، بطبيعة الحال ما غندخلوش في التملق والنفاق وداك الشيء، ما تدخليش في التملق، يعني فيما يرضي الله تعطيها الراي ديالك. مثلا جاتها، ما جاتهاش ما جاتهاش، لبست البياسه خاصها تنقص، خاصها تنقص، ما خاصهاش تنقص، ما خاصهاش تنقص، فهمتي؟ ماشي حاجة ما خاصهاش تنقص حيت انت اصلا ما تنقصي مثلا، يعني ماشي هي السيدة جاتها مزيره وانت تقول لا جاتك واعرة جاتك، هذاك راه وليتي دخلتي في النفاق ودخلتي في الكذوب باش انك تبيعي السلعة ديالك. حنا ما ندخلوش في داك الشيء، المهم تكوني logique. انت غتشكري الخدمة ديالك، ما غتشكريش الخدمة كيفاش جات عليها، انت غتشكري الخدمة ديالك، لا الثوب زوين، الخدمة زوينة، لا خدمتها بهادي، شوفي la finition، شوفي هادي، شوفي هادي، تشكري الخدمة ديالك. اما كيفاش جاتها راه ما يمكنش تكذبي عليها، جاتها مزيره مزيره، جاتها عريضة عريضة، جاتها طويلة طويلة، جاتها قصيرة قصيرة، فهمتوا؟ يعني ما ندخلوش في التملق والنفاق ونبداو نكذبوا على قبل باش نبيعوا السلعة ديالنا، لا. المهم تبيعوا وتشري فيما يرضي الله. المهم انا قلتها لكم، ابرئ ذمتي. المهم هادشي اللي كاين ان شاء الله. المهم الافكار مرة مرة كتجي ومرة كتمشي صراحة، شحال من حاجة باغا نشاركها معكم، ولكن مرة مرة راه فيما نتفكر شي حاجة، فيما غادا تبان لي شي حاجة غادا تفيدكم، وان شاء الله انا الا مشيت ولقيت شي حاجة اللي مناسبة راه غادا نشاركها معكم، واي حاجة اثمنه غادا نشاركهم معكم كاملين، وغادا نشارك معكم الطريقة ديال الفصاله والطريقة ديال الخياطة وكيفاش تشكلي البيجامات ديالك وشنو هي الحاجة اللي كتطلب بزاف في الصيف، وغادا نوريكم كل شيء ان شاء الله. كونوا في الموعد وبسلام عليكم، نتلاقاو ان شاء الله فيديوهات اخرين ان شاء الله. هاتوما خليو لي تعاليق عافاكم، خليو لي تعاليق خليو لي تعاليق وشجعوني بهم، وشكرا لكم، بسلام عليكم. نتلاقاو ان شاء الله فيديو اخر باذن الله. دمتم في رعاية الله.